مرحبا، معكم دكتورة أسماء حمدوني، طبيبتكم العامة بمدينة بورج دور. الوغ اليوم غنتكلموا ان شاء الله على واحد الموضوع مهم اللي هو الكحبة، لا الكحة ولا السعال. وقبل ما نبداو هذا الموضوع بغيت نقدم واحد التحية ونسلم على ناس العيون ونقول لكم شكرا بزاف على كل شيء. الكحبة هي واحد الحاجة نعم عطاها لنا الله باش فين ما تكون شي حاجه كتهدد الريه ديالك ولا القصبه الهوائيه ولا حتى الجعابي الصغار اللي كاينين عندنا في الريه داخل، ربي دار لنا واحد الحاجه سميتها الكحبه باش كتخرج، هي ريفلكس كتخرج داكشي اللي عندك. والكحبه فيها انواع، يا اما كتجيك الكحبه من هنا ولا من هنا ولا من الداخل، وداكشي اللي كتخرج يا اما كاينه الكحبه الناشفه ولا الكحبه اللي كتخرج شي حاجه، كاينه الكحبه اللي ما تكونش ناشفه ولكن هذاك الشيء اللي داخل ما قدرش يخرج. يعني احسن حاجه يديرها شي واحد هي يخرج داك الشيء اللي عنده الداخل. فللاسف اليوم غنقول لكم رساله ماشي نصيحه، لانه انا ولا عندي مبدا جديد في الحياه هو انني ما نعطيش النصائح ولكن نعطي الرسائل واللي بغاها كيستافد منها. رساله رقم 1: ما عمرك ما تاخذ شي دواء اللي يحبس لك الكحبه. الا خديتي الدواء بوحدك وليتي لاباس من الكحبه، عرف راسك انك عرضتي راسك بزاف ديال الاخطار. هذه الاولى. الحاجه الثانيه، الدواء ديال المضاد الحيوي يعني ضد البكتيريا، اخطر حاجه في حياتك ديرها هي انك تاخذ دواء ضد البكتيريا. انتيبيوتيك هو اخطر حاجه تاخذها. انا دابا ما خديتش انتيبيوتيك، هو عندي محطوط قدامي، عندي جميع الادويه كيجيبوهم لينا الشركات ديال الادويه ما كناخذهمش. وحتى داكشي الطبيعي ردوا بالكم لان هذاك علم. مثلا انا الا كانت عندي واحد المشكل وخديت شي حاجه طبيعيه ما غاديش نعطيها لشي واحد اخر قدامي. كاينين مرضى، انا فاش كنت في مدن اخرى كيجي مريض كيدوز تيقول لك دكتوره الله يجازيك بخير اعطيني شي حاجه طبيعيه اللي تجي مع جسمي. يعني هو عارف خطوره ديال الدواء. حنا الاطباء تنخافوا بزاف من الدواء، تنخافوا منه بزاف. كنعطيوه لكم ولكن تنخافوا منه بزاف. تنعطيو لكم في الحاله اللي كيكون جيتيني معطل، وكنتمنى المرضى ما يجوش معطلين لان الدواء سم بعد النوبات تكون شر لابد منه. كنتمنى الرساله ديالي تكون نفعتكم ونتمنى لكم حظ سعيد. الا عندكم شي اسئله ولا عجبكم هذا الموضوع نقدر ندير فيديوهات اخرين على قبلكم. مرحبا وسهلا.